مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نتكلموا فيه على كيفية إنشاء حساب أدسنس. أدسنس هو واحد لو سيرفيس ديال جوجل اللي كيتكلف ب لي بايمون، أي الخلاص ديال الإشهارات اللي كتمر سواء في القنوات ديالكم أو كتمر في لي بلوغ ديالكم ولا لي سيت ويب ديالكم أو كتمر في لي زابليكاسيون ديالكم. باش ممكن نخلقوا هذا الحساب ادسنس فكاين هناك طريقتين. كاين الطريقه الاولى اللي كتستلزم ان يكون عندكم ديجا واحد لو سيت ويب، ان سيت ويب، عندكم ان نون دو دومين. الا كان عندكم ان نون دو دومين كيمكن لكم تمشيو للحساب ديال ادسنس، حساب ادسنس او الموقع ديال ادسنس بليتو. هو الموقع ديال ادسنس وغادي ديروا جيت ستارت، يعني كيمكن لكم تكريو ان كونت جديد. الطريقه الاولى كما قلت خصو يكون عندكم ان نون دو دومين كما كتشوفوا هنا. ها هو هنا كيطلب منكم فوتر سيت ويب، يعني خصو يكون عندكم ان نون دو دومين هنايا، لادريس ديال لو سيت ديالكم تدخلوه باش ممكن يخلق لكم لو كونت ادسنس. والطريقة الثانية واللي غادي نشوفوا في هذا الفيديو وهي كتخلقوها عبر حساب ادموب، يعني انكم كتخلقوا واحد الحساب ادموب في جوجل، وهذا عند خلق هذا الحساب ادموب في جوجل مباشرة او اوتوماتيكيا جوجل غيخلق لكم هذا الحساب ادسنس. وهذا هو اللي غادي نشوفوه ان شاء الله في هذا الفيديو، كيفاش تخلقوا حساب ادسنس عبر ادموب. لاباج جوجل غادي نطابيو ادموب، كليكيو على اونتري، وهنا توجدوا ادموب تدخلوا لها وغادي تكليكيو على سانسكرير. اذا هنا باش تسجلوا خصكم تكونوا ديجا عندكم ان كونت جوجل، وممكن لو كونت جوجل يكون مخالف لو كونت اللي درتو به القناة ديالكم. ومنين يتفعل لكم لو كونت ادسنس ممكن من بعد تربطوا القناة ديالكم بهاد لو كونت ادسنس. اذا انا عندي ديجا دخلت الكروم بلو كونت جوجل ديالي. دونك هنا باش نخلقوا لو كونت ادموب غادي نضغطوا على سانسكرير، يعني نتسجلوا. من بعد تخرج معكم هاد الصفحة اللي فيها هو لو كونت جيميل ديالي. باش دخلت للكروم هنا كيتعرف عليه مباشرة، وهنا تيكتب لكم كوم كوا بان هاد لو كونت ادموب غادي يمكنكم من خلق لو كونت ادسنس وكذلك لو كونت ادوردز. الكونت ادوردز هذا الناس اللي كيبغيو يديروا لا بروموسيون للقنوات ديالهم ولا عندهم دي سيت ويب كيبغيو يديروا الاشهار. دونك في هذا الكونت ادوردز هو اللي كيمكن لك ديروا به الاشهار للقنوات ديالكم، وغادي تخلصوا جوجل على هذا لو سيرفيس. اما لو كونت ادسنس فهو لو كونت اللي كيتكلف بالبايمون ديال الاشهارات اللي كيمروا مثلا في القنوات ديالكم ولا في لي سيت ويب ديالكم. اذا باش نخلقوا هاد لي كونت اذا هنا خصكم تختاروا اولا الدولة. اذا هنا غادي نختار الدولة مثلا المغرب، نختار المغرب، نطابيو هنايا ام، نهبطوا حتى نلقاو المغرب ولا موروكو. هنا نختاروا الفيزو اورير، يعني هنا نختاروا كازابلانكا. هنا العملة، اذا العملة اوتوماتيكمون بما اختارينا ليه المغرب هو اختار لكم هنايا الدرهم، دونك نختاروا الدرهم. من بعد هنا هادو لي كونديسيون، يعني الشروط ديال استعمال هاد لو سيرفيس هذا. المهم بغيتو تقراو نقراوهم، فيهم بزاف ديال الكل راه اكسبتيهم. ومن بعد تكليكيو هنا على كريي لو كونت ادموب. كتخرج معكم هاد لاباج هادي. هاد لاباج المهم ممكن كلهم هادو ديروا لهم
وي ومن بعد دوزو لاباج سويفونت. إذا هنا كيبغي ادمون بيفيريفي بلا لو كونت ديالكم إلا صحيح. دونك هنا كيطلب منكم الهاتف. إذا أنا غادي ندخل هاتف. إذا هنا خصكم تدخلوا الهاتف ديالكم اللي غادي يجيكم فيه لو كود دو فيريفيكاسيون. إذا تدخلوا الهاتف ديالكم و كتدخلوا اش بغيتو يجيكم لو كود فيريفيكاسيون بار ميساج ولا بار ميساج فوكال. مثلا نديرو بار ميساج إيكري و غادي نتسناو الميساج ديالنا، نكليكيو على كونتينيو ونتسناو الميساج يجينا. إذا غادي يجيكم الكود، غادي تدخلوه هنا. أنا مثلا جاني لو كود، غادي نطابي لو كود اللي جاني. و غادي ندير فيريفيي. إذا فوالا elles فيريفيي بلا سي اوكي وخرجت لكم بالخضر هنا. ومن بعد غتكليكيو على كونتينيي. دونك لو كونت ادموب ها هو. دونك شنو غادي ديرو؟ غادي يجيو هنا البايمون. إذا أنا هنايا غيرت اللغة ديال باش نردها بالعربية باش المهم تكون مناسبة لأغلب ديال الناس اللي كيتكلموا بالعربية. إذا هنا هذا هو لو كونت جوجل ادموب مفتوح. إذا باش نخلقوا لو كونت ادسنس كنجيو لهنا، هنا الدفعات، وكنكليكيو على الدفعات هنا. ومن بعد كنجيو نكليكيو هنا على إعداد الدفعات. إذا هنا خصكم تدخلوا المسائل المعلومات الخاصة بكم إذا بشكل دقيق وبشكل صحيح. إذا هنا نوعية الحساب غتخليو فردي بيرسونيل. هنا دخلوا الاسم ديالكم الكامل، الاسم الكامل. إذا نورمالمون غتكون هو حط لي ديجا الاسم اللي دخلت أنا في جوجل. دونك إذا لما كنتو غتغيروا الاسم هنا ممكن تغيروه، ولكن غتخصكم تغيروه كذلك في لو كونت جيميل ديال جوجل. هنا غادي تدخلوا العنوان الكامل، العنوان الكامل. إذا أنا غادي نكتبو بالفرنسية حيت ما عنديش كلافيي عربية. من الأفضل أنكم تدخلوه بالعربية، دخلوه بالعربية لأن هذه اللوحة بالعربية. ندخل اوكي. من بعد دخلوا هنا الرمز البريدي ديال المدينة، مثلا الرباط 10,000. وهنا تدخلوا المدينة مثلا. وهنا رقم الهاتف اختياري، ماشي ضروري باش تدخلوه. ومن بعد تتكليكيو على إرسال. إذا كان عندي مشكل في تحميل هذه الصفحة هذه، هو الآن تم تحميلها. إذا كتخرج معكم هذه الصفحة ديال الدفعات اللي كتعطيكم لمحة على المداخيل ديالكم. وبما أن هذا يعني بحال خينا هذا لو كونت، يعني في المداخيل ما كاينش لحد الساعة غير مسجلة. وهنا كيبان لكم الإعدادات ديال لو كونت ادسنس. هذا هو لا ريفيرونس ديال لو كونت ادسنس ديالكم اللي تخلقناه اوتوماتيكمون بهذه الطريقة هذه. إذا ها هو كتشوفوا لو كود ديالو هنا. إذا إلا بغينا نشوفوا لو كونت ادسنس ديالنا واش فعلا تخلق، غير جيست بور فيريفيي، غادي نمشيو هنا ونكتبوا ادسنس لوغين. ها هو نكليكيو هنا على جوجل ادسنس وكتشوفوا هو مباشرة مشى تكونيكتا لنا لو كونت ادسنس. كنقراو هنا جاري حاليا عمل على إكمال إعداداتك، لأن
باش تكونفيرما هاد لو كونت خاصو على الاقل كيدي بعض الخطرات حتى اليوم، وفي الغالب 4 ساعات 5 ساعات غتلقاوه كونفيرمي. بعد مرور 5 ساعات على إنشاء الحساب غادي نشوفو واش لو كونت ادسنس تفعل أو مازال. إذا غادي نمشيو لاباج ديال ادسنس وغادي ندخلو لها. إذا تسجيل الدخول، فوالا. إذا لو كونت ادسنس فعلا ها هو مفعل، وممكن الآن تربط بالقناة. إذا لما تكمل الشروط ديال يوتيوب ممكن ملي غيطلب منكم واش عندكم لو كونت ادسنس ولا لا، وغتقولوا بلا كاين لو كونت ادسنس، وغادي تربطوا هاد لو كونت اللي خلقتو بالقناة، ومن تما كيمكن لكم تمونيتيزو القناة ديالكم وتلقاو الأرباح ديالكم في هاد لو كونت ادسنس. هذا ما لدينا في هذا الفيديو، وإذا كان أي تساؤل فممكن تخليه في مكان التعليقات. وإلى اللقاء في فيديو قادم.